الكبده صعيبة خوتي، الكبده صعيبة. الام ديال محمد رجعت لنفس المكان اللي تلقات فيه ولدها معلق، وكانت تناديه وهي تبكي بحرقه. مشهد يهز لها القلب. هاد الام ما بقتش عندها لا نوم ولا راحة من النهار اللي فقدت فيه فلذة كبدها في ظروف غامضه. محمد ما كانش يستاهل هذا المصير. خصنا نطالبوا بالحقيقة والعدالة لمحمد الراعي الغنم الصغير. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله أخوتي الكبدة صعيبة بزاف. هاد الأم هادي راه قطعت لينا قلبنا كلنا. هاد الأم هادي راه قطعتنا القلب. عيب وعار، عيب وعار على هاد المجرم اللي دار فيه هاد الشيء. عيب وعار اخوتي. بغينا بارطاجيو هاد الفيديو وبغينا الحق ديال هاد الام يرجع لها. السلام عليكم.